ذات مرة كان هنالك شاب يدعى سامر، وكان يعيش في مملكة مافالا. وفي أحد الأيام عندما كان يمشي على طول شاطئ البحر، وجد سمكة كبيرة كانت تختنق على الرمال. السمكة التي أحضرتها الأمواج إلى الشاطئ علقت في الرمال، لذلك كانت غير قادرة على العودة إلى البحر. وحين رأى سامر تلك السمكة أشفق عليها وأخذ السمكة وقرر أن يعيدها إلى البحر. وبعد ذلك صاح شخص ما من الخلف وقال: انتظر لحظة. وحين نظر سامر إلى الخلف وجد امرأة هناك. نظراً لأنه لم يرها من قبل، اعتقد سامر أنها كانت تنادي شخصاً آخر ومضى قدماً. ثم عادت المرأة ونادت عليه مرة أخرى وقالت له حينها: مهلاً، انتظر لحظة. تفاجأ سامر من كلامها فذهب إليها، ثم قالت المرأة له: الملك المحيط أرسلني إلى هنا. السمكة التي أنقذتها هي ابنة ملكنا. لأنك أنقذت ابنته الوحيدة أرسلني لآخذك إلى مملكتنا. أرجوك تعال معي، فالملك يريد مقابلتك على الفور. لا أعرف كيف أسبح، ثم كيف يمكنني المجيء إلى مملكتك؟ لا تقلق، أنا حورية البحر. إذا صعدت على ظهري سوف أخذك إلى مملكتنا الآن، وسنصل بسرعة كبيرة دون تأخير. عندما دخل الاثنان إلى الماء على مستوى الركبة، تحولت المرأة إلى حورية البحر، وتسلق سامر على ظهرها. وفي الطريق إلى ملك المحيط قالت حورية البحر لسامر حينها: إذا طلب منك ملك المحيط أن تتمنى شيئا ما، فعليك أن تخبره أنك تريد الأذن السحرية فقط، ولأنك أنقذت ابنته فسوف يعطيك ذلك. إذا حافظت على هذه الأذن السحرية في إذنك يمكنك فهم لغات جميع الحيوانات حينها. وبعد ذلك استقبل ملك المحيط سامر بحفاوة، ثم بدت حوريات البحر الغناء والرقص. بعد بضعة أيام قال سامر الذي كان هناك كضيف إنه يريد العودة إلى منزله. وحينها قال له ملك المحيط: اطلب ما تتمناه من مملكتنا وطلبك مجاب. لا أريد شيئا سوى الإذن السحرية. لا يوجد سوى إذن سحرية واحدة في البحر، ولأنك طلبت ذلك ستحصل عليه. ثم أحضر الإذن السحرية وأعطاها لسامر. أخذته حورية البحر التي أحضرته إلى المملكة إلى شاطئ البحر وتركته هناك. عندما كان يجلس على شاطئ البحر وحده، سمع الضجيج الذي أحدثته بعض الطيور. بدافع الفضول لمعرفة ما الذي كان يتحدثون عنه، وضع سامر الأذن السحرية التي بدت وكأنها محارة في إذنه، وفهم على الفور ما تقوله تلك الطيور. البشر يعتقدون أنهم الأكثر ذكاء، لكنهم لا يعرفون شيئا. في منتصف القناة القريبة فإن الحجر الذي يخطو عليه الناس عبر هذه القناة هو قطعة من الذهب الخالص. لا إنسان يعرف هذه المسألة. وبعد ذلك ضحكت الطيور، وحينها تفاجأ سامر لما سمعه من كلام الطيور. وبعد ذلك ذهب إلى القناة ورفع الحجر، ثم قام بغسل الطحالب التي تشكلت على ذلك الحجر، ووجد كتلة من الذهب الخالص. ثم فهم أن ما قالته تلك الطيور كان صحيحا حقا، وأنها لا تكذب. عندما كان سامر في طريق عودته إلى المنزل، سمع اثنان من الغربان وهما يبكيان. ثم وضع الإذن السحرية في أذنه، وبدأ الاستماع إلى المحادثة بين تلك الغربان، حيث قال أحد الغربان إلى الآخر: البشر مجرد حمقى. تم استدعاء الأطباء من أماكن مختلفة، ولكن لم يعالج أي منهم مرض ابنة الإقطاعي. كيف يمكنهم علاج مرضها؟ لا يمكن علاج مرضها بأي دواء أو أعشاب. أثناء وضع بلاط منزل الإقطاعي بقيت ثعبان عالقة بينهما بشكل غير متوقع. أصبحت تلك الثعبان ضعيفة لأنه ليس لديها طعام، ولا يمكن علاج مرض ابنة الإقطاعي إلا إذا أطلق ذلك الثعبان.
وهكذا تحدثت الغربان مع بعضهم البعض. وحين سماع ذلك فكر سامر أن عليه أن يذهب إلى بيت الإقطاعي. لقد كتب خارج منزل الإقطاعي: الشخص الذي يعالج مرض ابنتي سيحصل على المبلغ المطلوب من المال. ذهب سامر ودخل ثم قال: سأقدم العلاج لابنتك وأعالج مرضها. ضحك عليه جميع الأطباء في المنزل وقالوا: هذا الشخص العادي سوف يعالج المرض الغريب الذي لا يمكننا علاجه. لكن الإقطاعي كان على استعداد للسماح لأي شخص بمعالجة ابنته. ذهب سامر إلى غرفة ابنة الإقطاعي ونظر إليها ثم قال: هذا ليس مرضا بل هي لعنة، مخلوق حي قد تأذى بسببه. هناك ثعبان عالق في سقف منزله. وعلى الفور أمر الإقطاعي الخدم بإزالة السقف. تم العثور على الثعبان بين البلاط. بدا ضعيفا جدا لعدم وجود الطعام. ثم أسقطوا الثعبان من السطح وأطعموه الحليب. شرب الحليب وحصلت الثعبان على بعض الطاقة وبدأت تزحف ببطء على الأرض. وبعد فترة من الوقت نهضت ابنة الإقطاعي. زحف الثعبان الذي كان بطول قدمين ثم وقف بثبات. بعد ذلك ذهب الثعبان بعيدا. وهكذا تم علاج مرضى ابنة الإقطاعي. ومن ثم أجرى الإقطاعي حفل زفاف ابنته وسامر بعد أن شفيت من مرضه.